السلام عليكم. اليوم ان شاء الله روتين جديد. اليوم ان شاء الله قلت نبداها صح. اول حاجه دي صح الشومبرا نوت على اساس اول حاجه هي الدوش حاشاكم الطواليت نايضه على اساس عليهم. قلت ان شاء الله اليوم نحبكهم حبيك مليح من الفوق لتحت، هبط كلش فيهم. قلت نبدا صح بالاشمغ تاعي، فرستها نطويتها مليح، مسحت لها الغبره تاعها، نحيت الغلافات خي كل سمانه ولا كل 3 ايام نحي الغلافات لي اوس ومام الزوار ولا لي دغا ولا اي حاجه. حطيت هذه الزابره تاعي، هذه تاع المخاط فيها المخايط تاعها وفيها بسيكلي طابي. انا لي طابيس لا فيغيتي ما نحطهمش، ما نحبش نحطهم. حطيت سيكلي طابي هادم سيكا مغسولين جدد، سي لا بروميير فوا نحطهم اللي تغسلوا. وهادم قلت كي نقعد نغسلهم علىكم هكا كي يعدوا باك جلد هكا يعودوا يفزدوا من الماء ولا حاجه. باش نشوف كيف نغسلهم، لازم نغسلهم باينين مسخين. ونحيت سيك الريدو، عندي بدلت الريدو هذاك عندي قداه وانا حطيته. حطيت هذا جاي في البيج وفي الماغو. مسحت سيك الطياق مليح، مسحت الغبره كامله. هذا ما شفتوه معنا شي مره تعديت، مسحت الغبره كامله. هذه تاني شيته جديده تاع المساسك والدبابز مليحه. اها دوك ان شاء الله فضيت البيت تاعي سيقتها باش لي طابي سي بون. دوك نروح ديريكتومون للدوش تاعي نحبكو قلت لكم مليح تنظيف عميق ليه. خدمتي قداه وانايا لا غسل ما غير من فوق لفوق ما نغسلوش مليح. قلت المره هذه لازم نحبكو مليح تنظيف عميق للدوش. نتوما معايا. شريت هذا المبركان قلت لكم مادامني الدوش فرزت وكلش حابه نعدلو. شيشه كهربائيه هذه نحط فيها والله ما على بالي، انا حابه نحط فيها لي شامبو وهاك لي جيل كلش بس صغيره ما نطولهاش صحيحه. قلت نحط فيها باك كشمه ديال صابون كشمه ماكياج الماكياج تاعي غسلت الوجه ليسونسيال. دوك نشوف واش نحط فيها. مشيت تاني لي طابي هادم على الاخر باش نشم في الفيغ هكا بس واحد الشيء بقى في الكري كنشغلني كلش في الفيغ ما عجبنيش الدوش. نعرفك اسكو بدلهم وانا نحطهم بركا ومره خايفه نقلبهم هكا في لي بالكون لي دو بالكون تاعي اللي عندي نحطهم فيهم على داخل الباب باش تيباني بيهم بركا غير بسمان. مهم غاليين 21 ولا 25 ألف. هذه 20 ألف شريتها. ومشيت تاني واحد سكات الدار 25 ألف. شفت لي كورير هاد محسب لي بيجاما. هذه عندي في الغوز، هذا سيكل الغوز فوشيا، وشفت واحد في الجون مليح تاع الدار. في البوردو هذا لو موف غاديين باك في الدار. دوك شوف شو نحط فيهم فرش لي طابي ودوك نعطو كمان الدوش في الاخر كيفاه جا. دوك قادمه غير الدوش حالته حاله. هنايا لامبوله تاعي تحركت برك ديال تو ناقص يتفاصو حالته حاله. نحبك هذه مليح مالغري لي طاش ما يتنحاوش بس نحبكها مليح. نحبك تاني ريدو هذا مع مارغريطاج تاع الشامبو والصابون وكلش. عاوديت نحبكو كامل داك بغيتو حاجات ترابيبات كنا نغسلو. هاهو مش الماتريال هذا سيك نحبك كلش نحبكو. هذا هنايا كلش دوك نبداو نحبكو نتوما معايا. هاني سي بون. انا نحيت الريدو تاع الدوش ولا اخترت الماشينه ونحيت باش نغسلو. وهادم لا غسلو بين تحطهم في اللومو جافيل بين بهذا نحطهم يشيخوا برا نغسلهم مليح في زول. هذا واش يبقى نرجع نغسل فينيس. هذه لا كريم نحيو بها في الحلاقه تاعي. هذا جا الدوش من هنا رسيت كتبت نحي كلش نحبه كلش. حطيت سحريت هذاك اللبن
نغسلو بهذه الماشينه باش ما يبقاوش فيه الطاش. دوك نبدا نغسل ونرجع لك. غنسيبو حبكتو بوكسي كذاك الريزو دوك نشللهم هاهي حنايا حبكتو مليح. الناس كيف يتنطط فيه الصابون الشامبو وكلش ولا كامل موسخ. غادي يصفى مليح. بديت نشلل هذا مليح حتى حبكتو بالجريد ولا يشعل. نكمل نشللهم وبعد نعطيكم كيف نغسل الصوالح. نغسل بهذا اكل شريته تاع الكارتير، كنت نغسل به ونشوف الطرا كان مليح ولا لا. يعني فضيت حبكتو الدوش كامل. هذا البينوار كفايه نديرو كيف يشعل. زاد ما غاد الفريز تاعو رجع كل حاجه لبلاصتها. نجم غاد الجهه هذه حكيت لك على الماشينه. وليت مسحتها مليح داخل من برا. طبعا نقاولي هادم كي نقعد نحيهم في الرخام لازم تفلهو بهم. يعدوا لي ماشينتي من هكا تاعي LG تاع 10 كيلو. كي نقعد في الرخ هادم ليسونسي مسحتها كامل من برا ومن الداخل. دوك حديرها الغسيل تاعها من الداخل. حكم قرعه خل شعلوها عادي. نتوما رايحين تغسلوا القش تاعكم فرغوا قرعه الخل. هنا نكون وصلنا لاخر الفيديو. نتمنى يكون عجبكم عطاكم شويه حماس. في ملتقى جديد ان شاء الله. مع السلامه. متنساوش لي لايك وابوني في القناه تاعي وتشجيع. الى اللقاء.